انا اليوم بحي الصناعي يم اكبر محل ادوات عامة، محل ابو سجاد الاسدي. ابو حنانه، محلكم هواي بيه دعافيس، فاللي يطب المحلكم راح يدوخ. اريدك تسولف لي بصورة عامة عن المحل. اولا راح نسولف على اغراض المصعد من اكبر شغله لاصغر شغله. الاسلاك مال المصاعد عنده اشكال النوعيات والقياسات بانواعها، من ال 3 مليم لل 12 مليم، درجه اولى، ظفيره ناعمه، سلستين. هسه نجي على الرولات مال المصعد، جميع القياسات متوفرة عندي. هاي السفايف المن يستخدموها؟ عين هاي السفايف يستعملوها للكرينات، يرفعون بها المواد. عندي متوفر من ال1 طن لل 12 طن، جميع الاحجام عندي. ابو حنانه، هاي الزناجيل الضخمة المن يستخدموها؟ هاي الزناجيل هم للكرينات هم للرفع، الاوروبية ام الختم، جميع القياسات عندي، اضافه الى الشناقير عندنا جميع القياسات الاوروبية. ابو حنانه، هذا شنو هو؟ هذا قايش مال ربل مال معامل، جميع القياسات عندي وجميع الاحجام عندي، ال 8 ملم وعندي ال 6 ملم وعندي ال 10 ملم وعندي ال 12 ملم، جميع القياسات عندي. عادة اشوف هذه الاسلاك هواي بحي الصناعة، هاي المن يستخدموها؟ هاي الاسلاك يستعملوها للكرينات، اما للمصاعد هذا اوروبي، اوروبي المنشأ مالته اوروبي، وهذا مال ربط مال معامل. عاشت ايدك ابو حنانه. احسنت، حياك الله. محل ابو سجاد الاسدي بادارة الحاج علي الاسدي، عنوانهم كربلاء، حي الصناعي، البلوك الاول، قرب محلات الحاج رشيد. بهذا المكان موجودين. اي استفسار اتصلوا على هذه الارقام. اليوم كان مقطع حلو ومشوق، انتظروني بمقطع جديد. تحياتي لكم.